الله وبركاته. اليوم بإذن الله راح أسوي تسريحة باستخدام أدوات غريبة أو غير معتادة إن إحنا نستخدمها في الشعر، بس أنا صنعتها بطريقة بحيث إن اللي يراها يعني يعجب بها من غير ما يستغرب إنه كيف هذه وضعت في الشعر. استخدمت هذه اللآلئ، هي أصلا موجودة جاهزة تباع مثل هذا الشكل، ولكن أنا اشتريت وصنعتها بنفسي. شريت هذه البنت وهذه اللآلئ، ولكن هذه اللآلئ صناعية. وأيضا هذه الأصداف أحضرتها من البحر الأبيض المتوسط. أنا صمغتها في البنس، وسأصمغ الباقي أمامكم أمام الكاميرا. وأيضا هذا الصدفة أحضرتها من البحر الأبيض المتوسط، صمغتها أيضا 3 بنس لكبر حجمها. وأيضا هذه للحاجة وسأصمغها في هذه إن احتجتها. أيضا استخدمت شيئا غريبا، وهو الأسلاك هذه المستخدمة في الأعمال الفنية وفي تنسيق الزهور. أحضرت بهذه المشبك ولففتها عليها وصمغت بها الأصداف هذه. أحضرتها من الخليج العربي في الدمام. وأيضا هذا الخرز، ولكن هذا الخرز صناعي وليس طبيعي. صمغته بالصمغ المسدس في هذه. سنحتاج أيضا البنس العادية والبنس بهذا الشكل والدونت. وأيضا من الأشياء اللي استخدمتها في صناعة هذه في هذا المشبك المقص والمسطرة وأيضا الصمغ المسدس. راح أشرح لكم كيف تسوون زي هذه. أول شي تجيبون بنسة مفتوحة زي هذه، مو زي هذه مقفولة. بعدين تفتحونها زيادة، تفتحونها زي كذا. بعدين تدخلون الخرز. أنا جبت خرز كبير، أنت تختارين الخرز اللي أنت تحبينه، من الحجم ما يفرق على حسب ذوقك. خلاص، بعدين أثنيها وبس، صارت زيهم. الحين راح أشرح لكم كيف تركبون الصدف والخرز. الحين أنا بركب الخرز، طريقتي تختلف شوي. أدخل السلك في الصمغ وأطلع شوي شوي وأطلع صمغ معاه زي كذا. بعدين أجيب الخرزة وإيش أحطها، تمام، وبس. الحين نجي للصدفة، تختلف طريقتها شوي. أحطها هنا في المكان الفارغ هذا، طيب زي كذا. بعدين أجيب السلك وإيش وأدخلها وبس كذا. وأنا سويت زي كذا كلها بس. بعدين الحين نجي نكمل هذه، نسكرها عشان اللون الزهري ما يبين وتطلع المشبك هذا مضبوط زي كذا وبس. نجي من هنا نسوي زي كذا، بعدين نصمغها من ورا ونقص الباقي. الحين راح اوريكم كيف صمغت زي هذه. نجيب واحدة من الصدفات ونحط، بعدين نجيب هالبنس شكلها زي كذا ونحطها. بعدين تحطون مرة ثانية فوقها عشان نتأكد انه ما تطيح، بس زي كذا. نجرب في واحدة ثانية، هذه مثلا نجيب زي كذا، ونجيب هذه وزي كذا، ونعيد فوقها مرة ثانية وبس. شوفوا كيف صارت حلوة. راح نسوي خط بالعرض. العرض على حسب ما تحبين، بس انا راح اسويها تقريبا يعني 4 سنتي. لولو امسكي. طيب راح نربط بقية الشعر. طيب الحين نبدأ. راح نسوي جديلة. نفس طريقة الجديلة الفرنسية بس على شكل طوق. نقسم الشعر 3، بعدين نرجع لورا عشان تصير بشكل طولي. بعدين ناخذ خصلة ثانية بس نحيفة، نجمعها مع هذه، بعدين نسوي كذا
وهذه ما نحتاج نشبك معها شيء، بس ناخذ من هنا. بعدين ناخذ من الخصلة اللي بعدها، بعدين ناخذ من الخصلة اللي بعدها، وكذا نكمل لحد الأخير. بكمل وأرجع لكم. الحين انتهينا من الطوق، سوينا ضفيرة إلى الأخير، والحين بكمل أضفر الباقي إلى نهاية الشعر، وبعدين إلى نهاية هذا الخصلة أقصد، وبعدين برجع لكم. وأنا أجدل راح أحاول أفتح هذول وأكمل جديلة، وكل شوي أكبر مس من جهة واحدة. بعد ما جدلنا وفتحنا بس من جهة واحدة، نلفهم كذا، والحين بثبتها ببنس عادية، نجيب واحدة ثانية عشان تتثبت أكثر. خلاص كذا. بعدين راح نزين بالأصداف بشكل يعني يعني مو ورا بعض بالضبط كذا. بعدين هذه واحدة ثانية، وبعدين هذه واحدة أخيرة، وبعدين الوردة نحط فيها صدفاية كبيرة زي كذا زي كذا، وكذا يكون الطوق، وكذا يكون الشكل. الحين سوينا من وراء ذي الحصان. بعد كذا بنثبت خصل من فوق زي كذا، وزي كذا، ونحاول نخليها تكون على نفس على هذا الخط، يعني تكون زي كذا. الأخير بعدين نرجع لكم. الحين مثل ما تشوفون ثبت ربطت الشعر ببكلة، بعدين طلعت منها خصل، وكل خصلة بنسة، وخليت من النص خصلة بحط الحين الدونات عليها زي كذا، وبعدين بحاول اغطي الدونات بالخصلة هذه اللي انا بقيتها ما حطيتها بنسة زي كذا. وبعدين الحين بنربطها ببكلة ثانية زي كذا عشان تمسكها زين. الحين بسوي لوالو على هذه الكعكة على كل الدونة زي كذا. بعدين نثبتها بنسة هذه نشيلها بالاخير بس عشان نخلص الشغل، بعدين نشيلها، وبختار ما نشيلها سبراي. كذا الشكل بعد ما خلصنا من وراه. راح نركب هذا اللي سويناه هنا، وبعدين راح نركب هذه هنا. هذه حطيناها عشان تكون اللوالي، والثانيه اللي راح نحطها هذه كأنها طايحه منها.
كذا نحط هذه هنا وهذه هنا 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 وهنا وهنا آخر شيء ممكن تكون هنا واحدة، وهذا الشكل النهائي. بدلت القوقعة الكبيرة بالقوقعة الصغيرة لأنه ما لاقت مع هذه اللي في الجنب، وبكذا أكون خلصت تسريحتي. أتمنى تنال على إعجابكم وإن شاء الله أفوز.